شلال عاملينه، صوت المي كثير قوي بس ما في صوت اصلا، هذا صوت الشلال. دقيقة ما في صوت الشلال. عن جد؟ بجوز بس بالله. هذا المول downtown فتح جديد بوارسو، يعني مو جديد، صار له شي شهرين تقريبا 3. محل ألماس. ننزل على المكان المفضل. منيح انه ماما نزلونا لهون. يا جماعة والله ندمت اني نزلتهم لهون. هلا انا اشترينا الكرت، ضحكت على ورقة دانا. هلا تسليم. يلا يلا وين آية؟ اخترتوا الألعاب اللي بدكم تلعبوا فيها؟ يلا تعالوا اختاروا. آية أنا حأمشي. يلا لا شوف شوفي. يلا انطلقوا. يلا اعملوا لكم نظرة وبعدين نقوا الألعاب. شو هاي؟ طائرة؟ هلا إذا بدك تحيروا خيروا، كان لازم أنا نقي الألعاب وأقول لكم يلا العبوا فيها. الآن كلكم عم تطلعوا ما عم تلعبوا بشيء. خلص الألعاب. هدول اللي بتجمعي كروت كثير بتقومي بتيجي بتصرفيهم منهم. هدول التذكرة؟ ايوه. معلش إذا معنا كثير. ما بعرف على حسب شو. هاي شو؟ نلعب هاي؟ تعالوا نشوف هون، شوفي تعالوا. ما شاء الله كثير كبير، مساحة الألعاب كثير كبيرة. ماشي هلا تعالي يلا خلصوا مشان ما تقولي ما شفنا كل الألعاب، خلصي مشان تختاري آخر شيء شو أنت وآية. هالمرة راح أختار شيء له علاقة بالسيارات، كل مرة بروح على المحل بختار شيء له علاقة بالسيارات. يلا آية نولدو. هاي شو هاي؟ هاي إنه بينزلوا هون طابات، يعني أنت لازم تلقطيهم، لما تعرف تلقطيها لازم تحطيها هون. شوفي شوفي. ما عم اقول لك كملي لسه في مليون. بدك تلعبي فيها؟ بدك تلعبي فيها؟ لا. هاي شو؟ روحي شوفيها. خلصوا الألعاب؟ خلص هدول هن. في هذيك تبع كرة السلة، شفتيها؟ شوفيها، روحي شوفيها إذا لسه في شيء. شو؟ هي wow بدك تقوصي. هي كرة سلة. انا عرفت. لكن ما شاء الله قد هيك. Get your bag on. اول لعبة من هونيك. اخترتيها؟ أول لعبة هونيك. وين؟ هونيك اركض. okay؟ لا لا تركضي، شلون بدي اركض وراكي انا؟ ماما اول شيء شو هاي؟ هاي لعبة حظ ماما، شايفة؟ هاي تسحب الشيء بعدين على حسب الرقم اللي طلع لك حتاخذي كروت. يا بيطلع يا ما بيطلع انا كمان. بدي اياها، انا بدي. هاي لعبة حظ ما بصير نلعبها، لا ما بصير الآن. يا انا ايش لعبتك؟ دي هاي. استنى يصير دورنا. يلا طلعت آية من عندها. يلا باشلة. خلوني يدخلوا، خلوني يدخلوا. Hadi gel bunlarla oynayalım. Gel bak bunlarla oynayalım. Bak o daha güzel gel. Ablalarda değil ama bak yan tarafta var ya. Bunlarla oynayalım. Daha güzel. Gel. يعني كبسي الكبسة، شوفي لسه بدنا كمان. لا يوه، في لعبة ثانية؟ يلا. مطرح ما عم تضوي ماما، مطرح ما عم تضوي. لا تطلعي وين في اخضر. هون هون ما في اخضر. هون. Misafirimizden Ömer Faruk Ateş. Lütfen. هديك ايوه. Misafirimizden İyi Kurduç. Lütfen. لك. استني استني شوي. أنا في لعبة لسه ما لعبتها. ما بعرف. هاي شلون؟ كمان هيك بدك تطلقي الطابة هيك على الجول. بدي basket أنا. Basket؟ انت ما حتعرفي تلعبيها هاي ماما. إيه أنا؟ هاي تبع السنجاب اللي شفتوها أول مرة، السنجاب تبع السنجاب. ليك تعال شوفوها، واقفة عم يصور. تعال تعي لهون، تعال. ما بعرف، شوفوها إذا فيها تذكرة ولا لا. شو؟ متأكدة؟ ايه انت هي حتلعب دورمي؟ انا ما لعبت. يلا يلا انت لعبتي بهداك وهي لعبت بعد بهاي، ماشي؟ انا بلعب. انت بدك basket ولا هاي؟ basket. ايه خلص اتركيها تلعب لكم. طيب ركزي، ايه ركزي. واحد واحد اثنين، يلا ركزي. ايه قربي على اللعبة، قربي لا تبعدي. قوي قوي يلا. استني استني. بابا الموسى يقطع لنا اياها. يلا دوري دوري. يلا امشوا. لا عم نسحب عم نسحب. اللي تحت آية، اللي تحت. اسرعي اسرعي. ما بعرف. يلا ايمو استنى. يعني لو انت على فكرة اشتريتي ما طلعي هي بتنقلب. هلا بتطلع منها ريحة طيبة. يلا تعالوا تعالوا مشان سيلين حرام، تعالوا. نحن بندور نشوف شوف. لا ايه والله والله العيد العيد. يلا اي عيد بس نحن نشوف ما رح لا تعيطوا. ايه هدول بيطلعوا فيهم هيك شغلات. شو حلوين. ان شاء الله بالعيد نشتري. قالوا لي كده كان يدفع لنا. شو هاي؟ حلوين. خديته. ليك هذا اللي بحبه. وهي نهاية الفيديو، إن شاء الله تكونوا حبيتوها. نحن كثير استمتعنا. إيه إن شاء الله تكونوا استمتعنا معنا. خلونا نطلب الفيديو like و share و subscribe. Bye.